कर पाए तो जान दे जाएंगे। जो हो सर के बल आएंगे हम तेरे وندعو ونتضامن مع أهلنا في فلسطين. فاللهم اجعل لأهلنا في فلسطين النصر والعزة والغلبة والقوة والهيبة. اللهم إنا نستودعك فلسطين وأهلها، أرضها وسمائها، رجالها ونسائها وأطفالها، واحفظ فلسطين وأهلنا فيها من كل شر وسوء. عضو شركة في السفينة مالتي، عدد من النشطاء. نحن الآن نتزود بالوقود عبر هذه السفينة.